السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. حبيت نرحب بالمشتركين الجدد، مرحبا بكم، شكرا على الدعم، شكرا على التعليقات الجميلة. اليوم جبت لكم وصفة جديدة، تحلية بسيطة منعشة اقتصادية توالم جميع مناسباتكم. تحلية بذوق الرمان. نروحوا للوصفة تاعنا. عندي 3 كيسان من الحليب، الحليب لازم يكون بارد. ضفت له كذلك 4 ملاعق من السكر. السكر نتوما تحكموا في الكمية، تحبوا 3 ملاعق كما تحبوا 4 ولا 5 حسب الرغبة تاعكم. أنا اكتفيت ب4 ملاعق. ضفت كذلك 3 ملاعق من النشا أو المايزينا. نخلط المكونات تاعي جيدا حتى يذوب لنا النشا ونحطوه فوق النار. النار لازم تكون متوسطة، ونواصل الخلط باه ما يصراولناش هذوك التكتلات. بعد ما ثقلي الخليط تاعي البنات ما تغفلوش عليه، الخليط لازم يكون سائل شوية. انا غفلت عليه راهو ثقالي كما راكم تشوفوا. بعد ما نحيت الخليط تاعي من فوق النار نروح نضيف له la vanille. تحطوا ملعقة قهوة فانيلا. انا المغرفة تاعي كانت صغيرة بزاف حطيت ملعقتين. نضيفو كذلك ملعقة صغيرة من الزبدة ونخلط جيدا. هذه بالنسبة للطبقة الأولى، اكتفيت بذوق la vanille وجات ما شاء الله بنينة تهبل. تقدروا تستعملوا الذوق اللي حبيتو نتوما، كما تقدروا تستعملوا الكاطو كطبقة أولى ومن بعد تستعملوا طبقة الفانيلا. نجيبوا les verrines تاعنا ونفرغوا الخليط فيها. لازم تفرغوه بسرعة فوق بعد ما تنحيوه من النار باه ما يجمدش معاكم، لانه اذا صح جمد راح تلقاو صعوبة في التفريغ تاعو في les verrines. الطبقة الثانية راح نستعمل فيها كريمة الرمان. بما أن في موسم الرمان خيرت الطبقة التحلية هذه تكون بطعم الرمان. بعد ما مليت les verrines تاعي نروح نحطهم في الثلاجة ونجيو نحضروا الطبقة الثانية اللي فيها كأس من الماء، كاس sirop بذوق الرمان. السعر تاعو راهو في متناول الجميع، يدير 18,000، راهو متواجد في جميع المحلات. اللي ما عندهاش ال sirop تقدر تستبدله بعصير الرمان، تجيب حبتين ولا 3 من الرمان تعصرهم، تصفي العصير وتضيف له ملعقتين أو 3 من السكر، تضيفوا لكأس الماء وبعدها تحط النشا. أنا ال sirop تاعي راهو حلو بزاف فاستغنيت تماما عن السكر. حطيت كاس من الماء، كأس من ال sirop بذوق الرمان، وملعقتين ماشي مملوءتين نشا. نحطو الخليط تاعنا فوق النار ونخلط جيدا كما راكم تشوفوا. الخليط تاعنا راهو بدا يعقد، ما نخليوهش يثقال معانا بزاف لانه راح نضيفوا له الرمان. بعد ما نحي الخليط من فوق النار مباشرة نضيفوا له الرمان. كما راكم تشوفوا هذه الكريمة راهي بديلة لل super crème. أنا حبيت نغير في الوصفة نديرو حاجة جديدة على بها درت الكريمة هذه، وصدقوني جات بزاف بزاف بنينة ما شاء الله. جربوها ما راحش تندموا عليها وما راحش تبدلوا هذه الوصفة نهائيا. نخلط الرمان بالكريمة تاعنا ونروح نحطها فوق الطبقة الأولى اللي كانت جمدت لنا. نعمرو les verrines تاعنا جيدا بالكريمة، بعدها نحطوها في الثلاجة تبرد مليح ونتناولوها. صدقوني جات بنينة بنينة بزاف. اللي وصلت للفيديو للمرحلة هذه معانا نتمنى تشترك إذا كانت مش مشتركة في القناة، تفعل الجرس، خليلي j'aime وتعليق، بارطاجيو القناة مع أصدقائكم. وأحبابكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. دعموني ولو ب j'aime، لأنه j'aime يطلع الفيديو ويخليه يوصل أكبر عدد من الناس. ربي يحفظكم وربي يستركم. شكرا على المشاهدة وشكرا على التعليقات الجميلة. هذه هي الوصفة تاع اليوم، النتيجة راهي أمامكم. نتمنى الوصفة تكون عجبتكم. إذا حابين أي وصفات خليوا لي رايكم في التعليقات، وراح نحاول نجربهم في أقرب وقت بإذن الله. وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا على المشاهدة. إلى فيديو آخر بإذن الله، دمتم سالمين.